أيها الإخوان، الحكومة تصدر البرنامج حاصد استخدام الخمر والمخدرات، وفي الأيام الماضية جرى في المدارس حاسة غيرها بعدم المخدرات. أيها الخلان، قد نهى الله ورسوله عن استعمال الخمر والمخدرات، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل مسكر حرام. أيها الأحبة، من تناول المسكر فلا يكرهه الله ورسوله والملائكة والناس أجمعون، فإن الإنسان إذا تناول المسكر فلا يكرهه الله ورسوله فلا تميز له البنت والأم والأخت عن حليلته، فيجب على كل مسلم أن يترك المسكرات كلها، وكذلك البنت والحشيش والعفيون ونحوها من المخدرات.